السلام عليكم. حصة اليوم ستخصص لقراءة في ما يسمى توصيف التخصص وديداكتيك التخصص للثانوي بسلكيه الإعدادي والتأهيلي. فمن المعلوم أن مواد الثانوي الإعدادي والتأهيلي هي متعددة وتتجاوز العشرات، لهذا سأحاول ما أمكن أن أخصص الحديث وأركز فيه على ما يتعلق بديداكتيك التخصص. لماذا؟ لأن ملفات التوصيف وهي باعتبارها ما يسمى بدفتر التحملات، أي ما هو مطلوب في المباراة، فيه شقين: فيه التخصص أي المادة التي ستدرسها، ثم هناك ديداكتيك التخصص أي طريقة ديال تحويل تلك المادة الدراسية إلى مادة قابلة للتعلم. قلت أنه في هذا المجال هذا كاين واحد النقطة أساسية التي ينبغي التركيز عليها، وأن المترشح عليه أن يلم أولا بالتخصص. هذه كتسمى الكفاية المعرفية أو الكفاية الأكاديمية اللازمة لهذه المسألة هذه، بمعنى أنه أي طالب مثلا جا من شعبة اللغة العربية راه هو عنده إجازة في اللغة العربية وعنده معارف في اللغة العربية، نفس الشيء في الفيزياء في الرياضيات على نفس الشاكلة. ما ينبغي أن أضيف هو أن المترشح لكي يتذكر مجموعة من المعارف ويبقى عنده نوع من التركيز لابد أن يعود إلى ما يسمى المقررات الدراسية للإعدادي أو للثانوي حسب المادة. علاش؟ لكي يعلم أولا المواد المدرسة في الجزء مشترك أو في الثالثة إعدادي أو في الأولى بكالوريا أو في الثانية بكالوريا، يعرف. وهذا الشيء راه تكلمنا عليه، راه كاين في التوجيهات التربوية للمادة، راه ما تجلاش، غير سير خذ توجيهات، كتب في جوجل توجيهات المادة، التوجيهات عفوا التربوية لمادة مثلا الرياضيات، سيعطيك لمستوى الدراسي مثلا إعدادي أو ثانوي تأهيلي، ويعطيها لك 5 دقائق وراه تيليشارجابل PDF. إذا بالنسبة للتخصص راه كاين الشرط الآن تيقول لك كونيتر بوغ إون ديسيبلين دوني لي كونتوني أ أنسيني، بمعنى أن المترشح يلزم أن تكون عنده بالضرورة، هذا شرط ضروري بحال الماء، ضرورة الماء للحياة. عاد نتكلموا على ما هو مكمل، كاين ضروري، ولكن هذا الشرط الضروري هو يكون عارف أن تكون له الإلمام بالمعارف المدرسة. داكشي اللي كيدرس خص يعرفو، ما يمكنش يمشي يضحكوا عليه التلاميذ. إذا هنا تيسولوك في داكشي اللي كيدرس في الإعدادي وفي الثانوي التأهيلي حسب طبيعة تخصصك. شيء جميل، ولكن رغم أن هذا الشيء ضروري فهو غير كافي. شنو هو الغير كافي؟ يعني يلزمك الديداكتيك. وشنو هو النقل الديداكتيكي كما أشرت؟ هو أن تحول هذيك المعرفة العالمة اللي هي المعرفة المجردة الأكاديمية، تحولها إلى معرفة قابلة للتعلم. مثلا أنا بغيت ندير لونسومبل ان التلاميذ عفوا ديال القسم الأولى إعدادي، راه هاد التلاميذ راه كيعرفوا واحد الرياضيات من اللي بداو هما كيديروا الأعداد إلى غير ذلك الصحيحة الطبيعية، ولكن بغا يتكلموا الآن على مجموعة يعني لي زونتي ناتوريل غيتكلم عليها، راه كيخصك تبسط معاه باش تفهموا. راه هذاك الطريقة، راه ديك التقنية، واحد المجموعة ديال الطلبة اللي أصبحوا ضحايا أو التلاميذ اللي أصبحوا ضحايا ينفرون من المادة. هذيك الفرنسية راه عندها فولتير وعندها اللينغويستيك وعندها لا سيمونتيك وعندها لا براغماتيك ومعقد هذاك الشيء لا غرامير. حنا كنجيو نقرروا للدري كومون بارلي، كنعلمو كيفاش يقول جو مابيل اكس جابيت ا جو فو. حنا دابا النهار الاول كتلاقى مع شي استاذ ما عندوش الديداكتيك، كيبرك عليك بداك الشيء ديال المجرد، هو شيء مفيد مزيان، ولكن التلميذ ما كيستوعبش، وبالتالي كيكون عندنا مجموعه منا كنقراو الفرنسيه وما كنفهموش الفرنسيه، كنقراو العربيه وما كنفهموش العربيه، كنقراو الفلسفه. علاش؟ لان هذاك الاستاذ خصو الديداكتيك. اذا انا ما سأركز عليه اليوم وهو هذه المساله. بالنسبه للتخصص المترشح ضروري يستحضر مجموعه من المعارف اللي تلقاها في التكوين ديالو الاكاديمي، وضروري يرجع المستويات الدراسيه اللي غادي يكون كاينه في الاعدادي او في الثانوي التاهيلي. ديداكتيك اشنو استنتجت؟ قريت جميع الملفات الوصفيه ديال جميع المواد، كنلقى كوبي كولي. هاد الناس كيلجؤوا لكوبي كولي، بمعنى انه في الانجليزيه حتى هي كاتبين بالعربيه كتلقاها في المات داكشي غير مع الاختلافات، كاين اللي كيديروا 4 سطور، كاين اللي كيديروا 6 سطور، كاين اللي كيديروا صفحه. اذا انا بعد ما قريت لقيت بانه كاين واحد النوع ديال واحد الخطاب،
واخا حنا كل واحد ربما كيشتغل في الجزيره ديالو، ولكن عندنا خطاب موحد في الديداكتيك ومتطلبات، وهي ثلاثه. كاين اللي كيقول لك عندنا ثلاثه المجالات رئيسيه، وهناك من يقول بانه عندنا فقط مجالين، ولكن هاد ثلاثه الكلمات راه معروفين، هما الكفايات ديال الاستاذ: قدرته على التخطيط، وقدرته على التدبير، وقدرته على التقويم. هادشي فاش غيسولوكم في الامتحان، اما يقول لك اعطيني واحد المقطع من واحد الدرس ديال مثلا ديال الفرنسيه ولا ديال الترجمه ولا ديال الايطاليه ولا ديال الاسبانيه، اعطيني مقطع فيه 30 دقيقه دير لي التخطيط ديالو، ولا تيقول لك اعطيني ما هي الاليات التي ستفيدك في تدبير واحد النشاط تعليمي تعلمي، ولا يقول لك صيغ لي وضعيه اختباريه تقويميه، فبعد نهايه نشاط كذا. هنا كيعطيك هو اسئله، ولكن يمكن هذه الاسئله ما تكونش مباشره. هو اللي غالب غنعطيكم انا المكونات اللي كاينين في جميع المواد، جميع التخصصات، بلا ما تبقى هكذا غتمشي بلا. راه الا مشيتي لبينا في الوصف ديال علوم الحياه والارض هو نفسه ديال الفيزياء، هو نفسه ديال الرياضيات. اذا عندنا الديداكتيك واحد ووحيد، فيه تشابه، غير اسماء اللي كتختلف. كيف تيقولوا كيتشابه، بحال هذا بحال هذا بحال هذا، ما كاين ما تحيد. يعني الديداكتيك بحال القنافذ، ليس بالقنافذ املس، بمعنى انهم بحال بحال. الديداكتيك راه من الابتدائي، حنا ما راه الابتدائي تكلمت عليه في الحصه السابقه، راه حتى هو عنده نفس الاشياء، وهما اعيد. اصول الديداكتيك في الامتحان ديال التوظيف، انا غير في الامتحان ما الديداكتيك راه عنده تنفصلات وعنده ابواب، وهو علم قائم بذاته، ولكن انا كنتكلم على السوق البيداغوجيه ديال الامتحان. اش غادي ندي معايا؟ انا طالب تخرجت سيدي من الدراسات الاسلاميه وبغيت نجتاز هذه المباراه جاب الله فيها التيسير، راه غادي يسولوني شويه في المسائل المتعلقه بالمعارف اللي متعلقه بالدراسات الاسلاميه، هذا الشيء غنكون مزيان فيه. ولكن في الديداكتيك غادي يقول لي دير لينا سيدي واحد الدرس من الدروس اللي كتعطى لنا هذه التربيه الاسلاميه، كاينه في الامتحان الجهوي وكاينه في الامتحان ديال الاعدادي ديال الثالثه اعدادي غير هذيك، تقول لي واحد الدرس. انا ما عمري قريت هذا الشيء، غادي نجيب شي حاجه. لا، دابا انا الغرض ديالي هو نحيد ذاك الخوف ونبسط ما امكن. اشنو كاين؟ انا غادي نعطيكم موديل، هذا الموديل اللي خديته هو اللي لقيتو فيه بزاف المعلومات، هو هذا الحياه والارض، هذا ديال 2019 اعيد ديال 2019. شنو كيقول لك؟ كيقول لك عندهم مجالين، هذا عنده غير جوج المجالات. كيقول لك كاين المجال الرئيسي الاول تخطيط وتدبير التعلمات، هذا المجال الرئيسي الاول، والمجال الرئيسي الثاني هو تقويم التعلمات. لاحظتوا كنختلفوا غير في المجالات، المهم كاين هادو كفايات الاستاذ، كاين هادو هما اللي متعلقين. انا نجي لهذا التخطيط والتدبير، هما جمعوا بجوج، كاين اللي كيفرقوا، كاين التخطيط التدبير التقويم، هادو جمعوا بجوج ما تيهمناش. بلور التصور عام لبناء وحده تعليميه تعلميه، كيخصك تعرف واحد الوحده تعليميه شحال كاين فيها ديال الحصص، شحال ديال الحصص خصك يكون عندك. كاين اللي فيها ثلاثه، كاين اللي فيها اربعه، كاين اللي فيها خمسه، خصك تكون عندك واحد التصور. شكون اللي بيعطيك هذه المعلومات؟ الله يرضي عليك، التوجيهات التربويه لمادتك التي ستمتحن فيها. المجال الفرعي الثاني بناء جدادة لمقطع، هذا المقطع بالفرنساويه هو سيكونس، ان سيكونس ديداكتيك، او درس وفق منهاج ماده علوم الحياه والارض. فين هو المنهاج؟ هو التوجيهات التربويه، قراها بتأني. ثم المجال الفرعي الثالث بناء خطه لتوظيف طريقه او نهج علمي او خرجه دراسيه او وضعيه مشكله. هذا بالنسبه للناس العلميين كنعرفوا في الفيزياء والكيمياء والعلوم الحياه والارض انه كاين خطوات المنهج التجريبي. بالنسبه لهادو ديال هنا عندهم مثلا الملاحظه، الفرضيه، التجارب واعادتها، الاستنتاج، التعميم. او عندهم من بين المفاهيم المعتمده ايضا ما يسمى بنهج التقصي. نهج التقصي هو ان تكون عندك مجموعه من الحالات وتختار منها التي تلائم، كتسمى السبر والتقسيم عند العرب القدامى. المجال الفرعي الرابع اشكال العمل الديداكتيكي، مساعده ديداكتيكيه تامه. هنا كيعطيك دراسه حاله، دراسه حاله. تيقول لك مثلا متعلم عنده مشكله من الصعوبات ديال التعلم، صعوبات ديال التعلم كثيره. كاين اللي عنده النفور من المادات الدراسيه، كاين اللي عنده، لان علاش هنا كاين بعض الاشكال ربما ما كنبغيش نشير ليها، حنا ما كنعرفوا حتى يعني فضاء القسم حتى هو راه كيساعد. يمتى التلميذ عنده نقص الشوف يجي لقدام، عنده حساسيه للسبوره يرجع للور، وهكذا. اذا هنا
أعيد. بالنسبة للتدبير أو ما يسمى التخطيط والتدبير فيه مجالات. كاين المجال الفرعي الأول بناء تصور عام لبناء وحدة تعليمية، يعني خصك تكون أنت عارف تبني واحد الوحدة، يعني واحد بحال دابا عندك مثلا وحدة في شي درس ديالك، كاين واحد لأن فشرت سابقا بأن الآن اللي كاين هو نظام المجزوءات، كاين نظام فصولات، كيكون عندي موديول، الموديول هو المجزوءة، والمجزوءة فيها مجموعة من الوحدات، وكنعرفوا كيفاش كتبنى الوحدات طبعا انطلاقا من الحصص. المجال الفرعي الخامس هذا كما قلنا ما يتعلق هذاك المجال الفرعي الخامس هو تقنيات تدبير حصة دراسية، أشكال العمل فردي أو في مجموعات صغيرة. أنت كتوصف كيقول لك أعطيني كيفاش غادي دير، مثلا كيجيك كتقول أنشطة المدرس أو عيد أنشطة المدرس ودير لي عافا قدامه تا مربوطة، راه طيح بشي مدرسة كتصحح لك وتقول لك هذا ما كيديرش الحق، يعني ما يسمى بقانون الإنصاف. فيما قلتي المدرس دير لها تا مربوطة، والمدرسة المتعلم تا مربوطة، كتقسم. يعني جميع التقنيات كتقول مثلا يطرح الأستاذ سؤال مثلا حول يستحضر الأستاذ تمثلات المتعلمين حول مثلا مفهوم التوالد، مثلا مفهوم التوالد من المفاهيم اللي صعيبة في دروس الحياة علوم الحياة والأرض، وحتى بعض الدروس في التربية الإسلامية، يعني لا حياء في الدين، بمعنى أنه كتخلق واحد مشكل في ما يسمى الباراديغم الثقافي، ما يسمى النموذج الباراديغم. حنا مغاربة عندنا الحشمة شيء جميل، ولكن في العلم ما فيه هذيك المسائل، وخص الأستاذ وخاصة إذا كانت أستاذة مبتدئة تعرف كيفاش تحاور مع التلامذ، وبالتالي عندنا هنا تقنيات تدبير حصة دراسية. هذا ستة توظيف الدعامات. لاحظوا معايا الله يجازيكم بخير، راه ديما تنقولها وتنعاودها، راه ما يسمى بالمعينات الديداكتيكية الآن اش كاتبين هما توظيف الدعامات والادوات الديداكتيكيه والوثائق التربويه والمدرسيه وتكنولوجيا المعلومات والاتصالات في بناء المفاهيم العلميه. حنا سميناها المعينات الديداكتيكيه، فيها الوسائل التعليميه والوثائق التربويه، وزيد انت حتى سميها المعينات او الموارد الرقميه. المصطلح اللي كاين الان هو الموارد الرقميه، بمعنى اخر انه الحمد لله بفضل التكنولوجيا الحديثه يمكن للأستاذ يعني أن يلجأ إلى هذه الأشكال ديال التكنولوجيا وينوع. هذا بالنسبة للمجال الأول. إذا في الديداكتيك غاكون متوقع أنه غادي يطلبوا منك بناء جدادة. وأعيد لما حضر لي الدروس السابقة وما طلع عليها، الجدادة راه أول شيء فيها كتحدد فيها المستوى الدراسي والمجزوءة والمادة وكذلك الحصة وزمن الدراسة والوسائل التعليميه، كتحددهم في الفوق في لونطيت في راس الورقه، راه درت البارح بها المثال. ثم كتجي للجنب الاخر كدير الاهداف، الى ما عرفتي دير الكفايات والقدرات، دير غير الاهداف، وحدد لي واحد الهدف اللي كيرتبط بالمعرفه، وواحد الهدف كيرتبط يعني بالتفكير يعني بالمنهج، وواحد الهدف كيرتبط بالتواصل، وواحد الهدف كيرتبط بالقيم، وواحد الهدف كيرتبط بالتكنولوجيا. هذا الفوق لونطيت. كتجي للوسط كتقسم الورقه، كدير فيها بلاصه المراحل كولون، يعني واحد العمود ديال المراحل فيه واحد 3 سنتيمتر ولا 4. ثم المرحله الاخرى فيها التقويم والملاحظات، وفي الوسط كدير الانشطه التعليميه التعلميه وكتبدا. وما تنساوش تقلبوا كل واحد فيكم الاخوان ديال الثانوي تاهيلي ما تنساوش، والاعدادي ما تنساوش، وحده معاكم دوها معاكم في الحقيبه، هي اولا ديك المقلمه عامره بالادوات، سورتو اللي عندهم العلوم. ولا يقول لك دابا في الرياضيات دير لي واحد الشكل هندسي مثلا مربع او مثلث وتولي كتخطط ما بيديك، لا دي معاك قلم الرصاص، دي معاك ستيلو، دي معاك. هذه الاولى. ثانيا دو معاكم الوضعيه المشكله. هذيك الوضعيه المشكله راه هي المشكله باش كيخلعوا التبع عباد الله. هذيك هي بوعو ديال الكونكور، كيقول لك صوغ وضعيه مشكله وطلعوا على الجدادات. هذيك الجدادات راه غير يكفي هذاك المصحح كيشوف داك الشيء مكتوب مزيان بالخضر هنا المرحله الاولى. لان شنو هي مراحل الدرس؟ مراحل الدرس راه كاين اختلافات، ولكن كنتفقوا على بحال الابتدائي بحال الاعدادي بحال التاهيلي بحال شنو هما؟ كاين تمهيد لا ميزون سيتوياسيون باش تلاقيها الصباح، وكاين التمهيد، وكاين انشطه تشخيص المكتسبات السابقه. ها جوج، هذه المرحله اللي فيها ما يسمى بالتقويم التشخيصي. ثم هناك اسئله، او غدوز المرحله الثانيه هي بناء تعلمات كنسموها
أنشطة الاكتشاف والبناء أو الاكتشاف والفهم. ثم ديال التمارين وليزيكزيرسيس كنسموها أنشطة التدريب والإدماج، وكتشير في الوسط اش غيدير الأستاذ، غيطلب من التلاميذ ديال واحد التمرين جماعي داكشي كلشي غادي ديرو. ثم في الأخير أنشطة التقويم والدعم. هذه دابا لاحظتوا معايا تخطيط وتدبير التعلمات اللي كتسمى هندسة التعلمات. المجال الرئيسي الثاني هو تقويم التعلمات والدعم. لاحظوا معايا كاين التقويم وكاين الدعم، فيه حتى هو واحد 6 ديال المجالات. هادشي راه ماشي صعيب. بناء خطة عملية لكل من التقويم التشخيصي والتقويم التكويني والتقويم الإجمالي الإشهادي. بمعنى آخر يمكن يقول لك دابا كنتكلم، ما غاديش عليك باقي أسئلة كذا، يقول لك امتحان كذا، امتحان البكالوريا واش تقويم إشهادي ولا إجمالي ولا تنبؤي، داكشي مشى. دابا عندنا تقويم فين غتوظفو في الديداكتيك. أولا يقدر يقول لك صوغ ليا وضعية تقويمية. وضعية تقويمية أنت بغيت يقول لك بغيتي دير التقويم أشنو غادي دير. راه مراحل ديال التقويم راه معروفة. أولا كتحدد ليه حتى هو بحال الجددة، راه جددة التقويم كدير اسيدي المستوى الدراسي اللي تبغي دير التقويم، المادة اللي غدير فيها التقويم، هذاك التقويم واش الفرض الأول والفرض، حيت راه الفروض راه كاين غير 4 باش الإخوان ما تمشوش غالطين. راه الفروض كاينين غير 4 الفروض، 2 في الفصل الأول و2 في الفصل الثاني. الفروض قلت هي كاينين غير 4. الأول الفرض الأول تيكون اسيدي الفرض الأول في نوفمبر، خاصة في نهاية نوفمبر. دابا راه في نهاية نوفمبر غيولوا الفروض، اللي عنده الوليدات راه كيعرف هادشي. الفرض الثاني تيكون في يناير، يعني في يناير راه في فبراير غيتقاد هذاك اش كنسموه الفصل الأسدس، غيمشي. ديال الأسدس الأول فيه 2 الفروض، والأسدس الثاني فيه واحد الفرض في أبريل أو مارس أعتقد، وواحد في ماي، صافي 4 الفروض. يعني كتحدد أنت رقم الفرض. إلا سولوك شحال من الفرض كاين في السنة، كاين 2 الفروض في كل أسدس، 2 الفروض في كل أسدس. كاين واحد الأستاذ كيقول لك لا عندي كل شهر ندير لهم فرض، كل سيمانة بغيتهم يقراو. لا سيدي، ما عندكش الحق. عندك الحق لأن هذا اللي بغى يطلع على التقويم ينبغي أن يعود إلى ما يسمى المذكرة 142 الخاصة بالتقويم في التعليم الثانوي التأهيلي. أعيد: من يريد أن يعرف ما هو التقويم، العودة إلى المذكرة 142، هذه موحدة جميع الأشكال ديال الثانوي التأهيلي، أو الأطر المرجعية للتقويم لمادة كذا. أنت بغيتي دوز مثلا الفرنسية، كتب الأطر المرجعية للتقويم لمادة اللغة الفرنسية بالثانوي التأهيلي، غادي يعطيك. وكنتذكر بأن الأرقام ديالهم كاينة 181 مذكرة 181 و182 186، هذه ربما 186 ديال الفيزياء، و191 ما عرفت ديال الرياضيات. المهم كاين أرقام المذكرات. راه هاد المذكرات خارجين في 2007 2009 إلى غير ذلك، مابقيتش عاقل على الأرقام ديالهم. ولكن إلا بغيتي الأطر المرجعية ديال التقويم غتكتب الأطر المرجعية للتقويم لمادة الفيزياء والكيمياء بالثانوي التأهيلي وسيعطونها لك. هذه ببساطة. وخصك تعرف بأن التقويم راه كاين أنواع، كاين التقويم التشخيصي وكاين التقويم التكويني وكاين التقويم الإجمالي. التقويم التشخيصي هو الذي يكون قبل بداية نشاط تعليمي، قبل بداية مزوءة أو حصة أو حصة أو درس، هو ديما كيكون يعني قبل. والتقويم التكويني هو اللي كيكون فيه ديك التمارين اللي تكلمنا عليها، قلنا أنشطة التدريب والإدماج. كيكون تقويم تكويني بالفرنسية او فيغ يا ميزور، خلال انت حديث مغزل كيف تيقولوا، انت كتقري وكدير تقويم تكويني. نعم سنرى سنصحح كيف. وهنا كتخدم البيداغوجيا اللي كتسمى بيداغوجيا الخطأ. التقويم الإجمالي كيجي بعد واحد الفترة دراسية، بحال المراقبة المستمرة راه تقويم إجمالي. بحال الامتحانات الإشهادية راه تقويم إجمالي، بمعنى أنه بناء عليه هو يأتي لاحقا بعد نشاط تعليمي أو نهاية مرحلة تعليمية. والغرض منه إما الانتقال من فصل إلى فصل، أو الانتقال من مستوى إلى مستوى، أو الحصول على شهادة. إذا أعيد: وكاين واحد النوع ديال التقويم نقوم به كيتسمى تقويم المستلزمات. هذا تقويم المستلزمات راه كيكون هو تقويم تشخيصي يكون في بداية السنة الدراسية. إلا لاحظتوا ملي كندخلوا في شتنبر كنبقى نعطوا للتلاميذ بعض لي تيست بعض الروائز باش نعرفوا المستوى ديالهم. هذا بالنسبة لبناء خطة عملية لكل من التقويم. إذا بغيتي دير التقويم خصك أولا تحدد يعني المستوى الدراسي والمادة الدراسية، وتحدد العناصر المراد تقويمها. واش بغيتي تقوم؟ واش بغيتي تقوم الفيزياء والكيمياء ولا الكيمياء؟ واش بغيتي تقوم عبارة عن شهر ولا شهرين؟ حسب
هنا تحدد، ثم تختار عناصر التقويم. اش بغيتي دير في التقويم؟ واش داك السؤال ديال ما هي، ها هي، ما هي، لا خصك تنوع في الاسئله. مرة بحال دابا مثلا ما رايك، حنا نعطي المواد الادبيه كنعرفها اكثر، يعني خصك تعطي تنوع. دير مثلا بعض المرات كدير غير ديك بسام، حنا راه كندوزو باقي هذيك، ملي كدوز الامتحان كيقول لك اربط بسام، املا الفراغ، اختار من بين، داكشي ديال الطريقه الكنديه الى غير ذلك. المجال الفرعي الثاني إعداد روائز واختبارات وفق الأطر المرجعية للتقويم. الله يخليكم، راه كل مادة عندها الأطر المرجعية للتقويم ديالها. اللي بغى يتعمق راه غير مذكرة فيها واحد 4 صفحات ولا 5، ديرها في جوجل وقراها مزيان بتأنٍ، وراه غادي تنير إن شاء الله، تنير لك الطريق. شنو غتكتب؟ غتكتب الأطر المرجعية للتقويم لمادة التربية البدنية، ما عندناش مشكل، لمادة الفلسفة، لمادة الإنجليزية، اللي بغيتي أنت اللي غادي تقري كتب هذاك الشيء، وهذيك المذكرة دغيا غطلع لك PDF وتيليشارجيها وقراها. وهذا هو علاش، لأنه ماشي هما يقدر يقول لك مثلا عطينا اقتراح ديال امتحان جهوي ولا محلي ديال الإعدادي ولا ديال البكالوريا، كلشي متوقع. أنت كتبين ذاك التقويم اش كدير، اختيار العناصر المراد تقويمها، ثم اختيار الوسائل. ايوا واش غادي دير؟ سؤال نص مدير باسئله، ولا QCM، ولا املاء الفراغ، ولا هذاك النوع اللي كتعمر. ثم اعداد المجال الفرعي الثالث، اعداد وتوظيف ادوات شبكات استثمار نتائج تقويم التعلمات. شنو هي الشبكه؟ هو انك كدير من 0 حتى ل5، من 5 حتى ل10، من 10 حتى ل 14، ما فوق 14 كتصنف التلاميذ، وتقول عندي مثلا 40 تلميذ. الا التلاميذ جابوا عندي مثلا، عندي 40 تلميذ، 35 جابت بين 14، بين 12 و 14 مثلا، او فوق 14، وهذا اكسيلون، خصهم الدعم الله فيهم. ولكن الا جابوا قل من 10، يعني 40 تلميذ فيهم 25 تلميذ في الخانه ديال 0 حتى ل5، راه هذا عندي عطب، وبالتالي خصني نعاود. علاش؟ لان تنوظف مزيان. لو قلنا شنو هو مراحل التقويم، كاين اجراء التقويم، حتى هو ملي كتجري التقويم كيخصك يعني تستنتج، دير استنتاجات، وبناء على الاستنتاجات يمكنك ان ترى ما يسمى بالدعم. والدعم كما اشرت، راه كاين الدعم الفوري سور بلاص، خطا في البلاصه. ملي كيكون تقويم تكويني، كاين انت كتسول التلاميذ، كدور بين الصفوف، كدير الخطا، كدير دعم تكوين، هذا دعم فوري. وكاين دعم مندمج الدروس، وكاين دعم لاحق من بعد، هذه حتى الاخر، وكتخصص واحد الاسبوع كتسميه اسبوع الدعم والتثبيت، ولا اسبوع لا غيبيرون بعد لا غيبيرون. اذا توظيف الشبكات ضروري في التقويم. هذه الا قال لك دير لي شبكه ديال التقويم، اشنو كتقوم؟ راه الا كنتي كتقوم غير المعرفه، خصك يكون تقوم المعرفه وما يسمى لا ميثودولوجي المنهاج، وتقوم حتى تشوف داك المتعلم كيفاش كيكتب، سورتو بعض المواد اللي كيكون فيها يعطي رايك في كذا، ولا ما رايك في التلوث مثلا، ولا ما رايك في الهجره من المدن، ولا شي حاجه في الجغرافيا، كيبقى هذا. المجال الفرعي الرابع، وضع خطه عمليه للدعم والمعالجه استنادا لنتائج تقويم التعلمات. بناء على هذاك التقويم اللي درتيه، ديك الشبكه عطاتك مؤشرات ديال التقويم، بناء على المؤشرات يمكنك تصور ما يسمى طبعا بالدعم. والدعم راه ماشي هو المراجعه، راه الدعم هو المعالجه لا غوميدياسيون، غوميديي ان بروبليم. هنا كتستحضر ما يسمى بالبيداغوجيات. هنا البيداغوجيات خصها تحضر. كاين البيداغوجيه الخطا، راه تكلمنا عليها غير ما مره، كنشيروا ليها بشكل محتشم. هذه بيداغوجيه الخطا راه هي اللي كاينه في التقويم التكويني، بمعنى ان الخطا انساني، والخطا في التعلم طبيعي، ويمكن تجاوز الخطا نحو ما هو احسن باستغلاله وتوظيفه الديداكتيكي. ثم المجال الفرعي 5، توظيف مختلف انماط الدعم والمعالجه في وضعيات تصحيحيه بمراعاه الفوارق الفرديه، هذا بحال. ثم الفرعي السادس، رسم خطه لرسم وتتبع اثار الدعم والمعالجه. بمعنى اخر ان التقويم ليس غايه في ذاته، هو فقط وسيله، يعني يعطيك واحد المجموعه ديال المؤشرات. هنا تجي تقول لي سيدي استاذ المراجع اللي كيعطيوك مراجع عامه، ولكن المراجع انا اللي عندي اساسيه هو التوجيهات التربويه لماده تخصصك، ومذكره 142 للتقويم، والاطر المرجعيه لمادتك، مع الاطلاع على بعض نماذج الجدادات ونماذج التحضيرات. وأؤكد أن جميع ديداكتيك المواد فيه 3 العناصر الأساسية:
تخطيط أو هندسة التعلمات، وهو بناء الجدادة، صياغة الأهداف. وكتفصل هذيك الورقة اللي عطا الله، سير للانترنت كتب تحضير جدادة، واخا يكون فيها أخطاء، المهم غير تعرف أنت شنو هي الجدادة. راه كاين اللي ما عمروش سمع الجدادة، باقي كيخلط جدة وجدادة، يعني أنه باش يكون عندك حظوظ. لأنه دابا فين كاين الفرق؟ هما راه عندهم كيف تيقولوا حنا دايرين لي فراس الجمل فراس الجمال، ولكن نيتهم هما في عكازهم، هما الغرض ديالهم واخا تكون انت عندك دكتوراه في الفرونسي، راه تجي دوز معاهم اجبدوا لك الديداكتيك، بدا يسولك سيكونس ديداكتيك، تيقول لك بو تو إلابوري اون سيكونس ديداكتيك دون لا ماتيير دو، ما عرفت انا ليستواغ دو رومون ولا شي حاجه بحال هكا. كيجي عندك انت في الرياضيات عندك المسائل، انت كتعرف الهندسه الفضائيه، ولا انت تقدر تكون انت بحال يشطي في الفيزياء تيقول لك دير لي وضعيه مشكله. انا اؤكد الطلبه، وهذه فقط توجيه ان امكن، لانه حنا هذا الشيء تنقولوا راه هادشي ديزاستيش، هادو راه توشيات خص يعرفهم الانسان. سير دبر لك على شي وضعيه مشكله، ولا كاع جوج ولا ثلاثه الوضعيات المشكله، ودير بحال داكشي ديال الجرده ديال الحديقه والمطار، حفظ هذيك الانشاء، هذيك الوضعيه المشكله، وسير ودير لها التحويل، حولها. لان علاش؟ ملي كيعطيك وضعيه مشكله كتبقى انت شنو هذه المشكله، وضعيه مشكله، وفي الاختيار لا بروبروتي. الله يخليكم، راه الورقه دي معاك ستيلو خضر، ستيلو زرق، ستيلو كحل، مسطره، دي معاك داك المشوار اللي من شافها باش وقت ما فهمتي ديك بلانكو ولا كيسموها داك المبيض، ولا ما تحتاج. فكر مزيان، عندك 3 ساعات. اول ما دير هو خذ واحد 10 ديال الدقائق وخوي فيها داكشي اللي عندك في ديك الورقه اللي كتسموها نتوما البغيون، ورقه ديال الوساخ، وخذ المعلومات وفكر مزيان وشوف سير الاسئله اللي يمكن فيها النقاط. كاين دابا الاخوان العام الفايت جاو عندي قال لي استاذ حنا راه جاوبنا وكذا، وشنو خلاو جداده على 20، ومشاو كيتضربوا يجاوبوا على جميع الاسئله الاخرين محسوبين على 20. انا مشيت نصاوب الجداده هي الاولى نجاوب غير على جوج من هادوك، لان الامتحان كان على 40. يعني انا تنقول نمشي تنشوف داك السهم فين غادي نلعب، راه السوق البيداغوجي هذه فين غادي تربح النقاط مزيان، هما اللي غادي تخصص لهم الوقت باش حتى ومن بعد غتبقى ترتب الاجوبه ديالك. بقى لك الوقت مزيد من الوقت نتمنى، وخذ الوقت كامل. كاين اللي كيدخل قال لك عطاونا داكشي ساهل، عطاونا غير ديداكتيك ديال الفيزياء، داكشي بسيط، داكشي ما بسيط والو. راه ديك 3 السوايع اللي عطاو راه ماشي حتى النص ديال الوقت اللي خصك دير، لانه انت الا جلستي في الدار وعندك الكتب محال غادي دير هذاك الشيء في 3 السوايع. اذا الانسان يتوكل على الله ويحاول ما امكن شويه ديال التركيز. راه ما بقاش عندنا الوقت، راه بيناتنا دابا ان شاء الله 15 يوم اللي بقات الامتحان، وهذه كتطلب التركيز وما يبقاش داك التيه، يعني داك لي غونس بقى غنمجلي هنا قلب هنا، لا. سير التوجيهات التربويه لماده تخصصك، واللي بغى يعمق هذه المعارف ديال الديداكتيك يمكنه حسب وجهة نظري أن يتيليشارجي بعض الامتحانات السابقة. أعيد، يمكنك تحميل الامتحانات السابقة، يعني غير 16 17 18 19، خلي المستجدات، سير مباشرة للتخصص والديداكتيك المادة ودير فيها دي زونطرينمون. راه كاين الامتحان انا خلعني، انا شفت الامتحان ديال الرياضيات ديال 2018 فيه 9 صفحات، انا الرياضيات راه ديجا كتخلع، وهذا اشكال. كاين بعض الاخوان كيعطوك بعض المرات الورقه ديال النص ديال النص، مثلا اصحاب الفلسفه كيعطوهم النص نص حول ماهيه الفلسفه، هو ما عرف كاع ديال من وتيبقى لا. فرنسي عاوتاني تيقول لك سير ديفولوبي اون سيكونس ديداكتيك وعلى 10 النقاط، وانت كتمشي كتبقى تجاوب على واحد السؤال مرتبط بلا جرامير ولا بشي حاجه اخرى. اذا انا وجهه نظري الخاصه هو التركيز. نحن في وقت ينبغي ان نركز، وربما هذه الدروس اللي كنديرها رغم قلتها، ويعني لان الان مشكل ديال الديداكتيك الثانوي والاعدادي طرح لي انا مشكل باش نتكلم على كل ماده على حده ما يمكنش. انا نتكلم فقط على الديداكتيك، واؤكد للمره اخرى بان الديداكتيك راه مشترك، وكأن بالفيزياء والتربيه الاسلاميه والعلوم والاداب واللغات كل شيء هذا الشيء راه كيتشابه. وبالتالي كاين الاشتراك في ثلاثه الاساسيه، ثلاثه الحوايج: كيف اخطط لدرس، كيف ادبر حصه او مقطع من حصه، وكيف اقوم. والتقويم راه قلت لكم ضروري، المذكره 142 والاطر المرجعيه للتقويم لمادتك. ولم يبقى لي حتى لا اطيل عليكم الا ان اشكركم على الانتباه، متمنيا لكم ان شاء الله كامل التوفيق. وان امكن ستكون هناك حصص اخرى بالنسبه للملحقين التربويين
والملحقين الاجتماعيين وملحقي الإدارة والاقتصاد، ويمكن أن أعود معكم في حصص أخرى إن كان ممكنا إن شاء الله. شكرا لكم.